بيبي شو. بتحرق هالانترنت يا عمي، رح يجنني. عشان الانترنت هيدا كيف يقطوش؟ عشو هيدي؟ والله هاتو رجع اجي message. مين بعت لي message؟ هيدا جوني جورني الاهبل، يخرب بيتك يا جوني، ايش بده يا عمي جوني؟ شو؟ جاري العزيز سيد، بصراحة أنا مستحي منك وما إلي عين واجهك، كرمال هيك بعثت لك هال message على تليفونك. أنا مستحي منك كتير كتير لأني كنت كل الأيام الماضية عم بستغفلك واستعمل الوايف تبعك. يا ابن ال60,000 حرام، كيف ما يستعملي الوايف تبعي وإسا كاتبها بالإنجليزي؟ يا حرق دين موتيك يا جوني. وبصراحة ما كنت عم بستعملها لوحدي، كنت مخلى كل شباب الحي يستعملوها معي، وهالشي كله من ورا ظهرك ومن غير ما تعرف. حرق دين موتيك يا جوني، سيد. مش تعمل مرتي. يا سيد، مش بدك؟ ايش قصتك رجع راح الانترنت؟ والله لروحك على المقبرة بإذن الله يا سيدة، رجعتي ما تخونيني يا سيدة. ايه علينا سيد، رجعت عم تتهمني عن اول وجديد وتشك فينا؟ لا ماني ما شك فيك وماني ماني اتهمك. هسه هلا جوني جورني الاهبل بعت لي الوقايع كلها موسعه هان بالرسالة هان هان. اي وقايع سيد؟ هو هلا علي كنت ما استعمل لك الوايف تبعك، ايش معناتها وايف بالعربي؟ وايف؟ إيه؟ يعني زوجة سيد، يا عيني مرتك. عليك، يا عيني عليك، ايه كان ما يستعملك، ما هو يا ريت بس وحده مع كل شباب المنطقة ولا لحرق دين المفتاح الانجليزي اللي شدوا فيه بروغي تبوت قبر بيك وشتك وجدك وكل شتيلتك ليه؟ لا يا سيد. دين موتيكي. جينا جينا دين موت. كيفك؟ جاني؟ كيف صحتك؟ عشان جاي تعمل هون يا ويا؟ كل عين واحدة جاي. طول بالك، انا بدي طول بالي، بدي اوصي. طول بالك، انا جاي لعندك حتى اقول لك انه انا بعثت لك message بالغلط على تليفونك. علو هيا صراحة انا كنت عم اكتب لك message لك، ما انت بتعرف بس واحد يكون عم يكتب message. إيه؟ اوقات بال message بتاخذ اول حرفين وبتكتب الكلمة لحالها. ايه ايش صور؟ كان قصدي اكتب لك انه انا عم بستعمل الواي فاي تبعك. إيه؟ عم بالغلط اخذ كلمة وايف. يا حبيبي موتي يا جوني، خربت لي بيتي يا جوني. ليش شو صار؟ هيدي الغلطة كلفتني انه قوشت مرتي سيدي، قوشتي. وحياة الله كنت بعت لك message ثاني بس انقطع الانترنت. لك يا حرق دين هالانترنت وبطئه، صارت سيدة شهيدة بطء الانترنت بلبنان، يا حرق دين الانترنت. بطيء كثير عندك الانترنت يا سيدي. جنني يا زلمة، رح يجنني. حبيبي السيد. طيب وين هيك؟ خلص خلص خي، مشي الحال مشي الحال. سامحتني يعني؟ ايه خلص خلص، تعال نفتح نلفة فيسبوك انا وياك. ايه نفتح فيسبوك. ايه قرب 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 قرب. ايه جني، ليك ليك في وحدة اسمها بيتي. ايه وحدة غير شكل بدي شدة. الي فترة ضربة عيني علي. ضربة؟ ضربة يا سيد؟ خد لك هالضرب لربيك. سيدي. تخيتو، وين مرتك يا جوني؟ راح اجيب لك خضرة لمرتي انا. جيب لها خضرة يا جوني، يلا. يا هيك تكون النسوان يا بلا. كتير سلبي شو.